سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم حنهضر لكم على السيروم اللي عجبني بزاف، وعلى بالي بلي كي راكم رايحين تسيوه حتلصقوا فيه، ما راكمش رايحين تبدلوا سيروم هدايا. على بالي بلي كامل واش نحبوا حنايا، نحبوا هذاك السيروم اللي الريحة تاعو بزاف شابه، شغل درتي بارفان في شعرك. الحاجة الاولى هذه هي. الحاجة الثانية انه كي ديري سيروم يرقد لك هذوك les fourches، يرطبهم لك، يمد لك اللمعان وما يزيت لك الشعر. كيما راكم تشوفوا هنايا عمرته لها بالسيروم بالعاني باش من بعد هذيك شغل تشربوا شعره بالخف وتحسوا شعرتكم هكا خفيفة souple. Voilà، على هذا حنهضر لكم على هذا السيروم، وكنت وريته لكم déjà من قبل، قلت لكم بلي grave عجبني، mais للاسف ما راهوش disponible، ما جابوش. Mais دوكا كي راهو كاين تلقاوه عند les cosmétiques. هذا السيروم غير شفاو عليه، سيوه. شوفوا دوك على بالي بلي يكون عندكم سيروم تاعكم، mais كي يخلص لكم السيروم تاعكم سيو هذا السيروم ورجعوا لي بالخبر. على بالي راهو رايح يولي لكم ادمان، ما كومش رايحين كامل تبدلوه. وهذه هي القرعة القديمة اللي كانت عندي. شوفوا اللي تبعوني fidèles يشفوا باللي هضرت لهم عليه، قلت لهم بلي هذا السيروم بزاف هايل للشعر، كيفاش ما راهوش disponible هنايا في الجزائر؟ خاطر des marques تركيه، اسمها اللي يسكنوا في الترك تكون عندهم هاد la marque ولا يقدروا يجيبوهم من الترك ولا voilà، mais هنايا ما كاشو. Après كي جابوه قلت لازم نهضر لكم عليه. اول حاجة السعر تاعو في متناول الجميع، ماشي غالي، وفيها 100 مليلتر القرعة، راهو رايح يكفيكم ويشد لكم شحال. وهنايا فرغت لكم بالعاني في يدي باش تشوفوا كيفاش داير، ماشي هذاك الثقيل اللي يلصق، يعني يلصق في الشعرة، وماشي هذاك الخفيف خفيف كشغل ما درتي والو. وزاد عجبني هذا السيروم بزاف دوكا كي رانا في وقت البرد، الشتا، l'humidité، شعرنا يتنفخ يطلع، هذا راهو رايح يرقدهولك. Même اللي عندهم بناتهم يقراو على بالي بلي راهو رايح يساعدكم بزاف بزاف. و surtout تاني حنا اللي عندهم شعرهم ناشف هما اللي حاصلين به، واللي عندهم شعرهم محروق من les mèches، من بالياج، من سبايغ، يرقد لك بزاف هذاك les fourches، هذاك الشعر اللي محروق اللي طالع اللي تخرجي به دقيقة شعرك يتنفخ لك برا يبهدلك، هذا راهو رايح يرقدهولك من غير الريحة اللي راهو رايح يلصق فيها في شعرك. الريحة تاعو بزاف شابه. وكيفاش تروحوا ديروه البنات؟ ما تروحوش ديروه لي في la racine، من بعد تقولي لي اسمها شعري زيت. Jamais ال sérum يجي في la racine، ال sérum يجي على طول الاطراف، يعني يجي غير على la longueur. Même الا عندك بنتك زعما نقولك كي درت لها la mèche ولا هذيك la petite mèche ديري لها غير فيها، mais ما تقيسيش فروه الراس، فهمتوني؟ باش الشعرة ما تزيدش. Voilà، من بعد شوفوا غير ديروه، مش عارفه كيفاش بالخف تشربوا الشعرة وشعرتك تقعد راقده فيها واحد اللمعة كيما راكم تشوفوا هنايا. بالعاني درت لها السيروم قدامكم، après خليته ينشف وتشوفوا كيفاش الشعرة تولي تلمع وراقده وترطاب انتي وتحيري. Voilà، هذا هو الفيديو تاع اليوم على هذا السيروم تاع la marque زينيكس اللي مخدوم ب huile d'argan، زيت الارغان. Voilà، تلقاوه disponible عند كامل les cosmétiques، فيه 100 مليلتر للقرعه باش يكون على بالكم يعني شحال فيها من مليلتر، وهو مخصص لجميع انواع الشعر. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش البنات abonnez chaîne يوتيوب هذه باش تطلع وتطلع بكم نتوما. Voilà، ادعموا بنت بلادكم، وما تنساوش تاني ابونوني في الانستغرام، بارطاجي معكم كلش في story، وحنبارطاجي معكم هاد الايامات حاجة بزاف شابه، غير تبعوني في الانستغرام في story. Voilà، وما تنساوش تاني التيك توك تاعي، والى فيديو اخر، والسلام عليكم.